السلام البنات، كي بقيتو؟ الصحيحة؟ كي بقيتو مع العطلة؟ مزيان؟ والله يخلينا ويخليكم على خير ان شاء الله. هذا النهار جيت لكم بواحد الماسك واعر واعر واعر، بعد ما اللي تبحرت وسالت التبحيره ديالها، اللي تبرونزات، تشمشات، بدلت اللوين، بقاو التصبغات في الوجه واليديدات والرجيلات. هذا النهار ان شاء الله جيت نهنيكم نهائي من هذا المشكل هذا. جيتكم بواحد الماسك غزال، انا درته وجربته وعاد شاركته معاكم. المفعول ديالو كيبان من اول استعمال، اول مرة كيبان المفعول ديالو، وغادي تتهناو ان شاء الله من التصبغات وكاع ديك الاستمرار اللي ما كيجي قبيح في اليدين والرجلين، غادي تتهناو منه في مرة ان شاء الله يا ربي. وهذا الماسك هذا غادي ترحموني عليه، انا غادي نشاركو معاكم وما نطولش عليكم. بسم الله على بركة الله. نبداو بالمكونات. عندنا هنايا خمارة الحلوة، ها هي خمارة الحلوة. عندنا هنايا الخميره سريعة الذوبان، ها هي الحبيبات. عندنا هنايا قهوة حتى هي نسكافيه سريعة الذوبان، حتى هي بحال الخميره حتى هي. وعندنا هنايا الاناء لاله باش غادي نوجدوا هذا الماسك هذا. وعندنا هنا ماء ورد، هذا هو المساند الرسمي لهذه الوصفة هذه ان شاء الله، هو اللي غادي نخلطوا به. غادي نبداو بسم الله على بركة الله. غادي نبداو بالخميره. غادي ندير هنايا 8 معالق كبيرة ديال الخميره، لان انا راني سقمته البارح في الوجه ديالي وفي رجلي، انا سقمته البارح جربته عاد بغيت نشاركو معاكم. دابا ان شاء الله غادي نشاركو معكم. غادي ندير غير اليديه ولا رجلي، غادي نعاود لرجلي لان رجليا تضروا بزاف، وديك البوركيني اللي كنت لابسه خلى لي رجلي من التحت بحال اللي تشمشوا، ومن الفوق بقاو بويض. عندنا هنايا القهوة سريعة الذوبان، غادي نديرو حتى هي معلقه كبيرة، ها هي. سمحوا لي يد كنصور بها ويد كنسقم بها باش كنصور تهرست اللي عاد غادي نشريها ان شاء الله ملي نخرج. دابا غير يقبلوا على التصوير وصافي، ما كاينش اللي يقبط لي. ها هي 8 معلقه كبيرة ديال القهوة سريعة الذوبان، ها هي. من بعد ما درنا الخميره الفورية ودرنا هنايا نسكافيه القهوة، وهنا غادي نديرو معلقه صغيرة ها هي ديال الخماره. هي هاد الخماره هذه هي اللي كتعطيك السر ديال التبييض، هي والخميره وهذا كيكملوا بعضياتهم. ولكن النتيجة اش غادي نقول لكم، حق الله العظيم، حق الله العظيم الا النتيجة غادي تبان لكم من اول استعمال. هنايا غادي نديرو ها هي ما ورد، نتوما كتخلطوا عينكم ميزانكم. ها هي الخماره كتعطي المفعول ديالها، ها هي. غنخلطوا هذا الماسك هذا مزيان باش يدخلوا المكونات مع بعضياتهم والخميره تطلق، ديك كتولي كريمي. ها هي حق الله يا البنات، وما خصنيش زعما ما غاديش نحلف لكم حتى تشوفوا النتيجة نتوما بيديكم، غادي تشوفوا النتيجة من اول استعمال كيبان الفرق. وحق الله الا من اول استعمال. واللي باغية توحد اللون ديال البشرة ديالها وكانت مضروره لها بهذا الصيف بزاف بالشمس، غادي دير نهار ونهار لا لمدة اسبوع، وتشوف البشرة ديالها كي غادي تولي، غتولي فنه وصافيه واللون موحد، وحتى ديك البقع الداكنة كتفتح. انا عندي بقع الداكنة في الوجه ديالي، حق الله الا تفتحت بالله. دابا انا غادي نبقى نديرو نهار ونهار لا حتى يزيدوا ديك البقع يتفتحوا ما يبقاوليش ان شاء الله، وعاد غادي نحبسها. هي غير من اول استعمال كيبان، غادي يبان لك شنو زعما كي كانت البشرة ديالك وكي هذا. الناس اللي قريب لك للدار ديريها وهما غادي تشوفي شنو غادي يقولوا لك. ها هي شتي كتولي، هذا هو القوام ديال الماسك ديالنا، ها هو. نشدو قريعه ديال ما ورد. هذا هو ما ورد اللي غادي ديرو، هذا اللي الغطايه ديالو rose، ماشي اللي الغطايه ديالو بيضة. هذا راه زوين، هذا عن تجربه، هذا غزال، هذا بحال مقطرة على يدك. انت تبقاي ديري الماسك هكا باش ديك الخميره تزيد تطلق. هي طلقات دابا مزيان. هي دابا ان شاء الله غادي نطبقوا على الايد ديالي، غادي نحبس على ما نطبقوا، ما كاينش اللي غادي يشد الكاميرا ونولي نرجع معاكم. هانتوما البنات، انا طبقته على الايد ديالي، ها هو. انا بغيتش نديرو اليدي كلها باش تشوفوا الفرق، انا درتو غير من النص اليد ديالي. ها هو غادي نعاينو ينشف وغادي نرجع معكم تشوفوا النتيجة. انا يد درت لها ويد ما درتلهاش باش تشوفوا النتيجة بيديا بجوج. صافي، انا غادي نخلي لكم دابا حتى ينشف الماسك وغادي نرجع معكم. ملي غادي ينشف ما تخليوش حتى يكرم، لا، ملي يبدا ينشف غادي تشوفوه بدا ينشف، غادي تبقاو ديروا gommage هكا، تبقاو تدوروا الدورة الدموية ديال يديكم، يزيد يدخل المسام ويرطب لكم الجلدة. وبحال ملي كتبقاو ديروا بحال ال gommage مع القهوة، راكم عارفين هي مع ال gommage غادي تبقى تقومي لكم ديك الجلدة، ديك الخلايا الميتة غادي تبقى تحيد وغادي تشوفوا الفرق. ما غاديش نهضر، المهم هو كلشي قدامكم، هانتوما غتشوفوا ان شاء الله الفرق بعينيكم. وسمي بالنسبة للوجه، ما عمركم تخليو الماسك يكرم لكم على وجهكم، لا، ديما فاش بدا ينشف لكم الماسك بداو ديروا ما ورد هكا، ضربوه بخاخ شوية على وجهكم، زيدوا بردوا وجهكم شوية واخا الماسك، زيدوا ضربوا عليه شوية ديال الماء ورد، عاود خليوه شوية عاوتاني الماسك ياخذ حقه مع الوجه. راه ماشي مشكل الا جلست هادي نص ساعة حتى ساعة الا ربع، راه الا ما نفعت ما تضر. كل ما جلست تدخل لك الاعماق ديال المسام باش ترطب لك ديك الخلايا الميتة، ديك الجلد اللي ما عندنا ما نديرو به، ديك التصبغات وديك الشيء كيزيدو يتفتحوا. وبقاو، انا قلت لكم واخا حتى لوجهكم بقاو ديروا بحال gommage، بقاو دوروا الدورة الدموية و gommage، عاد حيدوه وغسلوا وجهكم بالماء بارد، ماشي بارد من الثلاجة، لا، غير من الروبيني دابا راه معاوض. وغسلوا وجهكم ونشفوه وديروا شي ديك ملي تنشفوه ديروا ما ورد، ضربوا البخاخ على وجهكم بما ورد من بعد الماسك حتى تغسلوا وجهكم. ومن ينشف لكم ما ورد عاد ديروا شي كريم مرطب اللي كديروا دائما. دابا انا غادي نخلي الماسك ها هو بدا كينشف لنا، ها هو شتي ها هو بدا كينشف. دابا انا غادي نديرو gommage ونرجع معاكم. وها نتوما البنات، انا غنوريكم اليد ديالي من بعد. انا ما خليتوش، ما عطيتوش حقه يزيد يجلس شي ساعة ولا نص ساعة. ها نتوما البنات، والله ما دايرة لا فلتر لا حتى شي حاجة. ها اليديدات ديالي من بعد ما درت الماسك، ها نتوما شوفوا الفرق الفوق مع النص اللي درت. ها نتوما، ها نتوما، ها نتوما، غنوريكم اليد اللي ما درتلهاش. ها نتوما البنات، ما لا كريم باقي ما درت لها ما ورد ما والو. ها انت كي غسلتها نشفتها بهذا المنديل، ها هما كترجع اليديدات كانوا كحل. انا ملي جيت من السفر كرهت يديا ورجليا ووجهي بديك السميره بالزايد على حقه. ها نتوما البنات، ها اليديده اللي ما درتلهاش، ها هي شفتوا، ها نتوما هادي ما درتلهاش، ها هي ما درتلهاش باقية. هذا انا عاد ندير لها دابا من نقطع، هادي ما درتلهاش، هادي درت لها. ها نتوما، ها نتوما، ها نتوما، حق الله يا البنات ماشي كنشكركم هذا الماسك غير هكاك، وحق الله الا راني ما عطيتوش كاع حقه. غير ديروه يا البنات وردوا عليا في ال commentaire، وحق الله ما تندموا بالله. ديروه للوجه ديالكم، المناطق الحساسة، لرجليكم، ليديكم، عرفتي راه النتيجة من اول استعمال راه كتبان النتيجة، ولا عاد ملي ديري نهار اه ونهار لا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتردوا عليا في ال commentaire ملي ديروا الماسك ان شاء الله. السلام عليكم.